السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتي وبناتي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. معاكم ام سناء من قناة بيتك اجمل، وراجعه لكم بيوم جديد وفيديو جديد نبدأ فيه بالصلاة على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. والنهارده يا بنات الفيديو بتاعنا مختلف خالص، اول مرة انزل الفيديو ده. والنهارده هحتفل معاكم يا بنات بمرور سنة في القناة. احنا كده بقالنا سنة مع بعض، وكانت احلى سنة في عمري عشان اتعرفت على حضراتكم وشاركتوني ارائكم. وعايزه اشكر كل الناس اللي دخلت لي وعلقت لي تعليق حلو كده فرح قلبي واسعدني، والناس اللي شجعتني ان انا اكمل في القناه. كلامكم كله على عيني وعلى راسي، وربنا يا رب يديمكم في حياتي نعمه كده يا رب، والقناه تكبر بيكم وحياتي كلها تتغير بيكم. وعايزه اشكر بالاخص اخواتي وحبايبي اللي بيتابعوني باستمرار، واللي ما بيفوتوش فيديو كده الا لما يشوفوه، وتعليقاتهم الحلوه اللي بتشجعني وتحسسني ان في حد بيسمعني وحد بيستفاد معايا. ربنا يا رب يديمكم في حياتي وما يحرمنيش منكم ابدا، ويخليكم ليا كده ويديمكم في حياتي كده اخوات واصحاب، والقناه تكبر بيكم يا رب دايما، ويا رب تكون القناه دايما عند حسن ظنكم، واقدر اقدم لكم كل جديد ومفيد ان شاء الله. والنهارده بقى يا بنات هنتكلم مع بعض عن كل حاجه تخص القناه، وهرد على اسئله كتير ناس سالتها لي. يعني هقول لكم ايه سبب فتح القناه وفتحتها ازاي، وازاي اتفعلت في وقت قليل جدا، وايه المشكله اللي مرت معايا في القناه برضو هتكون سبب في قفل القناه. ربنا يسترها ويعديها على خير يعني. والنهارده كمان في الفيديو بتاعنا هشارك معاكم مقتطفات كده من كل الفيديوهات او اغلب الفيديوهات اللي انا عملتها معاكم في خلال السنه، من وصفات وروتينات. يعني كده ايه، نعمل جوله في القناه كده مع بعض. وبالنسبه للناس اللي اول مره تشوفني، احب اعرفكم بيا، انا ام سناء. قناتي قناه طبخ، هي قناة محتوى شامل لكل الأسرة، لكل أم وبنت وزوجة، وبالذات العرايس الجديدة اللي لسه في بداية حياتهم. بشارك معاكم يومياتي. بس الأول يا بنات قبل ما أعرفكم بيا وبالقناة، أنا جمعت لكم كده تجميعة من الفيديوهات اللي شاركتها معاكم في خلال السنة. تجميعة شاملة بقى كل حاجة، روتينات وتفريزات، تنظيفات لحوم، معجنات، حلويات، كل حاجة شاملة في القناة. خدت لكم من كل فيديو كده ايه، لقطة كده عشان تتعرفوا معايا على القناة. يا رب تعجبكم ان شاء الله وتنال رضاكم. واكمل بقى معاكم ايه، اعرفكم بيا وبالقناه. زي ما قلت لكم قناتي عباره عن ايه يا بنات، من طبخ شامل كل حاجه معانا، وجبات ومعجنات، حلويات، نواعم العيد، مخللات، تنظيفات اللحوم بالتفصيل يا بنات اللي لسه اول مره يدخل المطبخ. اللحوم بقى بانواعها، اسماك، فراخ. معانا برضو افكار اقتصاديه وتوفير ومشتريات وتفريزات يا بنات. معانا التفريزات بانواعها، تفريز خضار، لحوم، فاكهه، بالطريقه السليمه المظبوطه اللي تخليك الحاجه طول الوقت تفضل معاكي فريش وكانك لسه جايباها حالا، وتقعد معاكي سنه في الفريزر. وفي محتوى جديد بقى يا بنات هينزل معايا لسه ان شاء الله الفيديو اللي جاي. انا كنت وعدتكم بيه كذا مره بس كان غصب عني، يعني كل شيء باوان، وهو جهاز العرايس. بص بقى هنتكلم مع بعض في كل جهاز العروسة بالتفصيل، بالأعداد، بالخامات، بالماركات، وفرش شقق عرايس يا بنات. اصلا ده شغلي، يعني انا بفرش شقق عرايس وبارخص سعر موجود في مصر يا بنات. طبعا كلنا عارفين شقق العرايس دلوقتي بتتفرش بمبلغ وقدره. انا بهاود جدا في السعر لاني انا براعي ظروف ان بتبقى الام مضغوطه جدا والمصاريف كتير والجهاز غالي. والحمد لله بقى يعني بفرش الشقق بافضل طريقه وبطريقه منظمه وبطريقه شيك جدا. ان شاء الله هنزل لكم الفيديوهات ديت، الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله هتشوفوا معايا شغلي. وبنزل مع البنات كمان لو حابه يعني اشتري لها جهازها، اعرف اماكن كويسه بتبيع اسعار حلوه جدا ومناسبه. وبقول لك كمان على الاعداد المناسبه اللي ممكن تجيبيها والكميات والماركات زي ما قلت لك. انا عامله قائمه يا بنات لجهاز العروسه على قد يعني الامكانيات المتوسطه يعني. ان شاء الله برضو هنزلها معاكم، ويا رب كده تناسب نسبه كبيره من المشاهدين يعني وتعجبكم. ملخصه فيها كل الجهاز بتاع البنات يعني. انتظروني بقى الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله اشاركها معاكم. وعايزه اقول لكم برضو على محتوى تاني بقدمه معايا في القناه. وخلال بقى الفيديوهات بتاعتنا كده بنعمل حوار كده ودردشه في مواضيع مهمه جدا بتخص البيت والاسره وتربيه الاطفال، مواضيع هامه كده بنمر بيها في حياتنا. يعني قناه شامله كده لكل ام وكل بنت وكل زوجه زي ما قلت لكم. ودلوقتي بقى انا عايزه يعني احكي معاكم في كلام كتير واقول لكم سبب فتح القناه، والناس اللي شجعتني ان انا افتح القناه، والناس اللي نفسها ان انا اقفل القناه. ان شاء الله القناه مش هتتقفل وربنا هيقف معايا، والمشكله هتتحل ان شاء الله بدعواتكم وبكلامكم الحلو. وتعالوا بقى احكي لكم عن سبب فتح القناه يا بنات الاول.
بصوا بقى، انا من حوالي 5 6 سنين كده يعني كنت بتابع اليوتيوب كده، فعجبتني الفكره، يعني فكره ان قنوات طبخ كده من البيت وانتي قاعده في البيت. وحسيت ان انا عندي حاجه اقدمها اقدر افيد بيها ناس كتير. لان انا بصوا من واقع خبرتي، يعني شفت ناس كتير حواليا تلاقي ان البنات في سن الزواج بس متعرفش اي حاجه عن شغل البيت. ما عندهاش فكره خالص عن مثلا الاكل، عن ابسط حاجه حتى المعامله مع زوجها يعني. وده سبب مشاكل كتير قوي في حياتهم. فحبيت ان انا اعمل قناه اقدم فيها كل ما يخص الام والبنت والزوجه زي ما قلت لكم. وده هدفي، يعني ان اعلم البنات ازاي تفتح بيت، ازاي تتعامل مع زوجها، ازاي تتعامل مع اولادها، وازاي تكون ام وزوجه ناجحه. فحاولت ان انا يعني ابحث في الموضوع دوت، واحاول ان اعرف ازاي افتح قناه، يعني اهيئ نفسي واعرف اشتغل ازاي يعني. طبعا الموضوع مش سهل، الموضوع خد مني سنين. عايزه اقول لكم ان انا كم مره نويت وصورت فيديوهات كتير، وقلت يعني يا بنات اخد اراء اللي حواليا كده، بحيث ان انا اشوف يعني هتبقى نسبه المشاهده كويسه، القناه تتشاف ولا لا. عايزه اقول لكم ان في ناس شجعتني جدا، وفي ناس اتريقت، وناس استقلت بالموضوع. ناس كبرت الموضوع قوي في عينيا، وقالت لي الموضوع صعب عليكي. المهم انا مش من النوع اللي انا ممكن امشي قوي اراء اللي حواليا. بحب اخد اراء اللي حواليا، وفي الاخر بلاقي الرأي السليم او الرأي الصح وامشيه، فاهميني، انفذه يعني. بس كان في حاجه يا بنات، كل ما اجي انوي ان انا انزل فيديوهات حاجه تحصل قطع عقبه في حياتي يعني. حاجات كتير مريت بيها، مثلا اختي كانت تعبت شويه وبعدين وفاتها يعني المهم كذا صدمه كده في حياتي حصلوا، اللهم الاعتراض يعني. فكانوا بيأخروني، فقلت ممكن يكون ده سبب من عند ربنا ان انا اتراجع عن الخطوه دي. بس كنت دايما برضو الاقي يعني خطوات تانية او اسباب تانية او حاجات بتوجهني من ربنا ان ان انا همشي في طريق كويس، او ان الحاجه دي تبقى حاجه كويسه بالنسبه لي. زي مثلا يا بنات رؤيه اشوفها مثلا في المنام، او حد يفتح معايا الموضوع وعايز يساعدني ان انا افتح القناه ازاي ويوجهني يعني. فلحد الحمد لله كده ما عملت يعني بصوا صلاه استخاره ونويت، وما قلتش لاي حد. فاهمين؟ خلي بالكم من النقطه دي، كل مره كنت بنوي فيها واقول لحد ان انا هفتح القناه ما كانتش بتتفتح، لحد المره اللي انا ما قلتش فيها لاي حد خالص. الحمد لله ربنا وفقني والقناه اتفتحت. اقول لكم بقى عن الناس اللي كانت بتشجعني، وهو كان زوجي، ربنا يخليه لي ويبارك لي فيه يا رب. يعني هو مؤمن بيا وعارف ان انا عندي حاجه اقدمها، وعارف ان انا هقدم حاجه كويسه مش هتسيء لي ولا للاولاد. وكنا متفقين ان انا مش هنزل فيديو الا لازم يشوفوا الاول ونفكر مع بعض ويشوف الفيديو للاخر. لو في اي حاجه مش مظبوطه طبعا هلغي الفيديو فورا يا بنات. وكنت متفقه معاه ان القناه لو اثرت على البيت او عليا او على الاولاد في اي شيء يعني هقفلها على طول. بس الحمد لله يعني هو كان في ظهري على طول وكان بيشجعني. واولادي كمان كانوا واقفين معايا في التصوير. عايزه اقول لكم ان الكواليس ما اكون بعمل مثلا تفريزات ولا روتينات ولا كده، بيبقوا البنات معايا في كل حاجه. تمام. وحد كمان برضو هي اختي، اختي الوحيده. انا كنت ليا اختين بنات يعني، اختي توفت ومعايا اختي دي الصغيره، وليا بقى اخوات شباب يعني. اختي دي بقى تعتبر بنتي يا بنات، يعني هي بنتي لان انا ماما توفت وهي عندها 9 سنين وسابتها لي، فانا اللي ربيتها وبعتبرها بنتي الكبيره. فهي وزوجي واولادي اغلى حاجه عندي في الدنيا، واولادها طبعا ربنا يخليهم لي يا رب كلهم ويحفظهم ويبارك لي فيهم. كانت دايما بتشجعني ولما كنت اتعب من القناه واقول ان انا اقفلها او كده او اثرت عليا في حاجه، كانت هي تشجعني تقولي لا اوعي تقولي الكلمه دي تاني، انت عندك حاجه كويسه تقدميها للبنات، البنات هتستفاد منك كتير. ناس كتير بتستفاد. وبعدين بقى بصوا يعني بتشير لي القناه كده وتقول لي ناس كتير عليها فرحانه بيها وبتتباهى بيها، يعني بتقول لي انت حاجه كويسه انا اتباهى بيها. فدي برضو كانت عامل كبير جدا ان انا افتح القناه وان انا اكمل في القناه. ولما فتحت القناه يا بنات انا ما كنتش عارفه ان فيها ارباح ولا في قبض بالدولار ولا الكلام ده خالص يعني. انا زي ما قلت لكم كان هدفي ان انا اقدم حاجه الناس تستفاد منها يعني، وربنا اللي يعلم اللي في قلبي وبنيتي. بس طبعا لما جيت افتح القناه في خطوات بنعملها. فقالوا لي لازم تفتحي حساب في البنك. ليه يا جماعه افتح حساب في البنك؟ او لا عشان الدفعات اللي هتجيلك تيجي على الحساب بتاعك. طبعا حساب ايه وكده، وبدات ان انا افهم واعرف التفاصيل. طبعا كانت الشروط صعبه جدا ان انا يعني ان انا اوصل ان انا اقبض اصلا، دي شروط صعبه جدا. شروط اليوتيوب يا بنات ان انت يعني عشان تقبضي من اليوتيوب لازم تجمعي بصي 1000 مشترك و4000 ساعه مشاهده، يبدا يتحسب لك ارباح. يعني مش لما تحققيهم تقبضي، لا انت يعني اول ما تحققيهم يبدا يتحسب لك الارباح بقى حسب فيديوهاتك وحسب المشاهدات عندك.
ممكن تقبضي بعد سنه، بعد 2، بعد 3، ممكن ربنا يكرمك وتقبضي في شهرين 3. دي حظوظ بقى. المهم الحمد لله يا بنات ربنا اكرمني والشروط اتحققت في 3 شهور او 4 شهور. يعني فتحت القناه في شهر 6، في شهر 10 فعلت القناه والشروط اتحققت، ال 4000 ساعه مشاهده وال1000 مشترك، الحمد لله بقى 2000 مشترك. تمام. كده بقى بدأنا نعمل حساب ادسنس وعملنا بعد خطوات كده، ونبدأ بقى الارباح تتحسب. عايزه اقول لكم ان الارباح ماشيه ببطء جدا، لان اهم حاجه في الارباح الاعلانات. فضلت ماشيه كده عادي على النظام دوت، وزي ما قلت لكم انا مش فارق معايا ارباح ولا حاجه، اهم حاجه الهدف اللي انا عايزاه. بس طبعا لو جت ارباح يبقى ده رزق من عند ربنا، وليه لا، يعني خير لبيتي ولاولادي. لحد يا بنات بقى ما جات لي رساله في اخر رمضان وقالوا لي ان في مشاكل في الاعدادات بتاعه القناه، ولو ما اتحلتش المشاكل دي القناه هتقف في خلال شهر. تمام. طبعا انا ما اعرفش اي حد يحل لي المشكله. حاولت ابحث في القناه مش عارفه المشكله في ايه. المهم يعني كان واحده صاحبتي كده عرفتني بشخصيه كده، بشخص يعني قالت لي ان هو على علم باليوتيوب والحاجات ديت ويعرف يتصرف. طبعا الكلام ده كان عن طريق ايه يا بنات؟ كان عن طريق الواتس. يعني انا حتى ما اتكلمتش معاه مكالمه فون صوتيه يعني. كل الكلام طبعا على الواتس طبعا، وقلت لزوجي فكان متابعنا ومتابع الحوار وكل حاجه. فكان اول حاجه طلبها مني ان هو لازم ياخد الايميل والباسورد بتاع القناه، وطبعا ده من اسرار القناه ما ينفعش اديه لاي حد. بس طبعا صاحبتي قالت ان هو كويس وكده، وان هو وقف مع ناس كتير في القناه في القنوات بتاعتهم يعني، وكان ثقه وضمان يعني. وهي بصراحه هو وقف معاها في حاجات كتير، يعني هو حللها مشاكل كتير عندها في القناه. فالمهم انا امنت له وبعت له الباسورد بتاع القناه والايميل. قال ان هو حلل المشكله. طبعا انا برضو بص، يعني الواحد مش ما بيفهمش، احنا الحمد لله يعني بنفهم كويس جدا. بس في المجال ده احنا مش دارسينه، ومش على درايه كافيه يا بنات، او درايه كامله بكل اللي يخص اليوتيوب. اليوتيوب دوت فيه حاجات كتيره جدا، يعني ممكن تكون فوق استيعاب ناس كتير يعني. فالمهم كان بيجي رسائل كتير انذار من اليوتيوب ان في مشاكل في القناه، فانا كنت ابعتها له لان هو المسؤول. وعلى فكره ما كانش ببلاش، هو واخد مبلغ تمام عشان يحل المشكله. فكنت ابعت له رساله يقول لي تمام الدنيا تمام يا استاذ فلان، كده في حاجه، انا في حاجه غلط. يقول لي لا تمام الدنيا ماشيه كويس تمام ما فيش اي مشاكل. لحد بنات وصلنا للعيد الكبير. الكلام ده كان من العيد الصغير لغايه العيد الكبير، يعني في خلال شهرين او شهرين و10 ايام. قبل العيد ب3 ايام كده العيد الكبير جات لي رساله ان في تم اختراق حسابي على اليوتيوب، على حساب القناه يعني يا بنات، وتم انشاء ملكيه حساب جديد بالرقم، رقم تليفون. وظهر لي دوت، دي رساله كامله كده بالرقم، بس طبعا مش جاي الاسم. فانا خدتها سكرين وقلت هبقى ابعتها له. المهم جيت نزلت فيديو في نفس اليوم، لقيت الفيديو معلوش ارباح خالص، مفيش اعلانات، الارباح وقفت. فانا دخلت على الواتس يا بنات وسالته، انا كان كل تعاملي معاه على الواتس. فقلت له يعني ارباح وقفت مش عارفه ايه السبب. فقال طب انا هدخل على القناه واشوف الدنيا فيها ايه، ممكن يكون حد لعب عندك في الاعدادات، او قعد يعني يقول لي ايه كذا حاجه كده يعني. المهم راح قال لي كده في مشكله عندك في حساب ادسنس، كده في حد لعب في الحساب. قلت له انا نفسي ما اعرفش ادخل على حساب ادسنس، ومحدش بيلعب عندي في القناه خالص ولا في التليفون. فالمهم قال لي انا حليت لك المشكله وعايز مبلغ تاني، واخدين بالكم انتوا؟ لان كده في مشكله عندك في الحساب. رحت واخده الرساله اللي جات لي ورحت بعتها له، قلت له ثواني كده عشان انا جات لي رساله من اليوتيوب، وبعتها له يا بنات. طبعا شاف الرساله وسكت لان فيها الرقم بتاعه، هو ما كانش متوقع ان هيجي رساله من اليوتيوب تعرفني ان الرقم دوت اللي عمل انشاء ملكيه واختراق الحساب. حتى انا ما عرفتش ان هو رقم، لان جاي رقم بس من غير اسم، هو الرساله جايه بالرقم، فاهمني؟ فشاف الرساله وسكت. فانا برضو مش فاهمه، فقلت له حضرتك انت مش بترد ليه؟ الرقم دوت رقم مين ودخل عندي ليه وازاي دخل الحساب؟ فراح قايل الرقم ده بتاعي، وانا اللي بسالك الرقم دوت دخل ازاي على الحساب عندك، وازاي يجيلك الرساله دي؟ فهمتوا بقى الطريقه يعني اليوتيوب باعت لي بيقول ان الرقم ده دخل عمل اختراق لحسابي تمام، وعمل انشاء ملكيه للحساب، يعني حساب القناه يبقى عنده، واخدين بالكم؟ فمنتهى يعني اقول ايه، بس يلا الله يسهل له. انا مش مسامحاه، والله ما مسامحاه يا بنات. المهم طبعا لما واجهته وقلت له حصل كذا كذا والقناه وقفت كده، راح ما ردش عليا خالص لحد يومنا هذا ولحد وقتنا هذا. اللي انا مش فاهماه بقى يا بنات، ليه يعني انت ليه عملت كده؟ يعني هو وقف مع صاحبتي ديت في حاجات كتير عندها، وحللها مشاكل كتير في القناه ومشاكل كتير عند ناس هي معارفها يعني، وما عملش حاجه وحشه مع حد. ليه عمل كده في قناتي؟
هقول لكم مثلا عشان ارباح يا بنات، انا بقالي سنه فاتحه القناه ما جمعناش غير 10 دولار. 10 دولار دول وملكيش تقبضي قبل 100 دولار، يعني 99 دولار ما تقبضيش، لازم تقبضي 100 دولار. فانا في سنه عملت 10 دولار، فتخيلوا انت عامل 100 دولار في قد ايه. يعني مفيش ارباح اصلا من القناه لسه لما نكمل 100 دولار. احنا وحظنا بقى سنه 2 3 كمان ومش فارقه. انا اهم حاجه عندي الناس الحلوه، الناس اللي بتسمعني، الناس اللي بتشجعني، ان انا اقدم حاجه حلوه ربنا يجازيني عليها خير ودعواتكم ليا. دي عندي كفايه، وحقيقي والله ده كان هدفي من اول ما فتحت القناه. وليه بقى انا بقول لكم كل الكلام ده كله يا بنات وبحكي لكم القصه ديت؟ مش عشان ادوشكم معايا ولا حاجه، بس عشان عايزه اوصل حاجتين لناس معينين يهمهم الامر. يعني اول حد عايزه اوصل له الكلام دوت الناس اللي فاتحه قناه جديده. عايزه اقول لك القناه ما تديش الباسورد بتاعها او الايميل لاي حد، وما تامنيش لاي حد، تمام؟ دي من اسرارك اللي محدش يعرفها. تاني حاجه انك انتي ما تخليش حد يفعلك القناه. في ناس بتفعل القناه بفلوس، بتجيب لك مشاهدين بفلوس. لا، اشتغلي على نفسك، ولما تشتغلي على نفسك صح ويبقى نيتك سليمه كده بينك وبين ربنا انك انت عايزه تقدمي محتوى كويس وهدفك كويس، ربنا يكرمك. انا ناس كتير قوي قعدت تقول لي يعني نشتري لك مشتركين، نشتري لك مشاهدات ساعات، مش قلت لا الكلام ده كله مش هيفرق معايا. تدفع القناه براحتها خالص بمجهودي الشخصي، مش عايزه اي يعني مساعده من اي حد، ولا حد يكون لي فضل عليا غير ربنا سبحانه وتعالى. فطبعا الحمد لله القناه فعلت بفضل الله وبفضلكم ووقفتكم معايا ومشاركاتكم ليا وتعليقاتكم الجميله. فالواحد لازم يكون نيته خالصه لله كده، وما تأمنيش لحد، تديش الباسورد لحد. ولو وقفت عندك اي مشكله تابعي اليوتيوب، هو بيبعت لك المشكله ويقول لك خطوات الحل ايه، تمام؟ انا كنت بخاف اجازف واخش على الخطوات دي عشان ايه؟ ممكن انا ابوظ الدنيا اكتر. فانت لا، اليوتيوب عمره ما يضحك عليكي ولا ينصب عليكي، تمام؟ اما يديكي مشكله بيقولك الخطوات ايه ونساعدك ازاي. فلازم تمشي مع الخطوات دي وما تامنيش لاي حد، وحافظي على قناتك، ده سر من اسرارك ما تدوش لاي حد. الحاجه التانية بقى للناس اللي مفكره ان القناه دي بتجيب لي دولارات كل شهر، وان انا بقبض، وان انا فاتحه بيتي والكلام ده كله. لا خالص، انا الحمد لله جوزي مكفينا ومكفي بيته كويس قوي، ومش عايزين اي حاجه ومش ناقصنا اي حاجه الحمد لله. واظن ده واضح من اول ما فتحت القناه. الحمد لله انا راضيه، والحمد لله مش ناقصنا اي حاجه، ومش مستنيه فلوس القناه. لو جت من عند ربنا خير وبركه زي ما قلت لكم، الواحد ما يكرهش الزياده، تمام؟ انما الناس اللي كل كلامها حقد وكل شويه تعلق، وبصوا بقى يعني ناس حوالينا، ناس في اليوتيوب مفكرين ان يعني الدنيا ايه. يا جماعه قنوات اليوتيوب دي تعب كبير جدا. انا ايام كتير وليالي ما بنامش عشان امنتج الفيديو، عشان اصور. الموضوع ده بيجي على صحتي وعلى حساب حاجات كتير في بيتي. وعشان ما اقصرش في بيتي باجي على نفسي. انا طول عمري لا يمكن اقصر في حق زوجي ولا حق اولادي خالص، لان ممكن اقصر في حق نفسي، وده طبعا ضغط عليا، ضغط نفسي، عشان انا عايزه اقدم حاجه كويسه. وما اضحكش عليكم برضو، لما لقيت ان في ارباح فقلت لكم شايفين الدنيا بقت عامله ازاي، والبيت كل ما ده مصاريفه بتزيد والدنيا بتزيد، تمام؟ فليه لا، ليه الواحد ما يوسعش من دخله مثلا، تمام؟ بس مش بالعافيه، انا مش بالعافيه، يعني وقت ما ربنا يريد ويصلح الحال ويرزقنا، فاهماني؟ فمش عايزه كل شويه حد يكلمني كلام انت بتجيبوا ده منين، والاكل ده منين، والشرب ده منين، وحياتك وصحتك وبيتك وكل يوم تروقي، كل يوم تغسلي، كل يوم تعملي. يا جماعه كلام بيوجع، كلام متعب جدا، مش ده هدفي خالص. المفروض انت تاخدي الهدف الحقيقي من الفيديو انك انت تستفادي. انا بقدم لك معلومه، مثلا طريقه طبخه معينه، بشجعك تقومي تعملي روتين، بعرفك اساسيات النظافه ايه والترتيب ايه، ماشي؟ بعرفك ازاي تشتري مشترياتك وتوفري. ده كله حاجات بتاخد مني انا وقت ومجهود، مش في الاخر تطلعي من الفيديو تحقدي عليا وعلى حياتي وعلى بيتي. انا اتأثرت جدا من ساعه ما فتحت القناه بسبب العين والكلام على بيتي وعلى اولادي وعلى حياتي. يا جماعه مش كده، انتوا مفكرين الدنيا ايه؟ يعني مفكرين الدولارات دي بتنزل تنقص كده من السما؟ انتوا فاهمين غلط خالص على فكره. وبعدين الناس اللي بتقعد تحقد عليا ديت، انت بتجيب الصحه دي منين، وكل يوم تروقي وكل يوم تغسلي؟ يا جماعه ده كلام بيتقال في وشي، كلام بيتقال في وشي. انت تعرفي عشان انا اعمل روتين دوت ولا اعمل شغل بيتي دوت انا بعمل ايه؟ يا جماعه انا عندي السكر مدمر الاعصاب، السكر عندي هلك الاعصاب. انا عشان اشتغل واعمل روتين لازم اخد فيتامينات وبرشام للاعصاب، عشان الاعصاب، عشان اقدر اشتغل واشوف شغل بيتي. انت تعرفي ده،
ومش المفروض ان انا اقول لك الكلام دوت، انا بعمل في شغل بيتي، انا يعني بعمل الكلام ده لبيتي مش ليكي. بس انت تاخدي الحاجه الايجابيه في الفيديو، الحاجه اللي هتفيدك. انا دوري في الفيديو ان انا اشجعك، اعملك روتين محفز، تستفادي مني بمعلومه كويسه، بطريقه وصفه كويسه. ده شغل، ده شغلي لازم اعمله على اكمل وجه. ما تجيش بقى تحقدي عليا، الاقي واحده كاتبالي طاقه. ايه الصحه دي؟ ايه يا جماعه ده؟ يا ستي انت يعني قولي ما شاء الله اللهم بارك. خلاص انا يعني تعبت، اعصابي تعبت، وكل ما افكر ان اقفل القناه اقول طب يعني في ناس كتير بتحبني وناس كتير بتستنى الفيديو بتاعي وناس بتستفاد معايا وبيقول لي كلمه حلوه وبحس الكلام طالع من القلب. الناس التانية دي السلبيه دي انا بدقش على كلامهم، بس بخاف من نظرتهم من عينيهم. برضو لما بناتي اتخطبوا الاتنين، اتخطبوا الحمد لله ربنا كرمهم في اسبوع واحد، قعدوا كل التعليقات وكل الكلام الاتنين مع بعض. بصوا بقى، عايزه اقول لكم من قريب ومن غريب ومن الجيران ومن كل حد، البنتين مع بعض وهيتجوزوا الاتنين مع بعض. برضو الاتنين سابوا عرسانهم في نفس الاسبوع. انتوا بصيتوا ان الاتنين مع بعض؟ ما بصيتوش للتكاليف اللي اتكلفت في الخطوبتين؟ ما بصيتوش للوقفه اللي انا وقفتها؟ ما كنتش بنام عشان اجهز الاكل وابقى جاهزه لاستقبال الناس؟ ما فكرتوش بقى في الجهاز؟ وانتوا عارفين الجهاز بقى عامل ازاي، ان البنتين هيخرجوا مع بعض. وانا كنت يا دوبك انا مجهزه، هقول لكم ايه، حاجات يعني ما تذكرش بالنسبه لجهاز بنت واحده. لسه ما خلصناش نص الجهاز، لان انا كنت بعلم، انا عندي بناتي واحده مخلصه ومتخرجه وبتشتغل ولسه متعينه الشهر اللي فات، ومعايا التانية لسه في دراسه لحد دلوقتي، والتالتة برضو في دراسه، ومعايا عبد الرحمن في دراسه. انتوا مش بتبصوا للكلام ده ليه كده؟ ليه؟ ده بيقولوا لكم السم في اللسان يا جماعه، ارحمونا، مش كده. وانا لما عرضت خطوبه بنتي مش عشان خاطر اتباهى ولا ان انا بعرض حياتي. احنا عملنا خطوبه في البيت يا بنات. طبعا دلوقتي عشان تعملي خطوبه في قاعه ولا تعمليها حتى في الشارع بتكلف الوفات مؤلفه. احنا عملنا خطوبه في البيت، عملنا ديكور كده بسيط، ولو رجعتوا الفيديوهات على القناه هتشوفوا الديكور مش مكلف خالص. وجبت كل الحاجات اللي جبناها بالاسعار وحسبتها لكم، وجبت وانا برضو يعني صورت معاكم واحنا بنعلق الحاجه، وعملنا ديكور كويس مناسب للخطوبه في البيت بامكانيات بسيطه جدا. حتى الاكل اللي جبته وعملته نقيت وجبات سهله وسريعه ومش مكلفه برضو بالنسبه مثلا للوجبات اللي في القاعه مثلا، عشان اديكي فكره، عشان لو عايزه تعملي خطوبه بنتك وتفرحي بيها ما يبقاش موضوع الفلوس ده ازمه بالنسبه لك، ما ازملكيش الدنيا وتحسي ان الموضوع كبير عليكي وتضطري تلبسي الشبكه عند السايغ او تعمليها من غير فرح. حبيت اديكوا اللي انا مريت بيه، ويعني انفع غيري بالحاجه الحلوه اللي انا عملتها. ما يبقاش جزائي كده البنتين الاتنين مع بعض والقر والكلام بقى يا جماعه. حرام والله، حرام اللي بيحصل له كتير كتير. الواحد انا يعني حتى بالنسبه لجهاز العروسه، انا كل ما اجي انزل بالفيديوهات ديت مش عايزه، خايفه على جهاز بنتي، خايفه ان انا اصور معاكم الحاجات دي. انا عارفه في ناس كتير قوي تحب الخير، وناس كتير قوي متابعاني وفي قلوبها خير، وفي ناس كتير مستنيه تتفرج وتشوف عشان تحقد. فانا مش عارفه والله ابدا بالفيديوهات ديت ولا منزلش، بس انا يعني ناويه ان شاء الله الاسبوع الجاي انزل لكم بالفيديوهات دي اللي هي جهاز العروسه وشقق العرايس اللي انا فرشتها. بس عايزه اقول لكم برضو ان انا ما بنزلش شقق العرايس دي الا بعد الفرح. يعني العروستين اللي انا هنزلهم ان شاء الله الاسبوع اللي جاي هم الحمد لله ربنا يهدي سرهم ويسعدهم في حياتهم يا رب، هم كده اتجوزوا ودخلوا خلاص تمام. فقلت يعني انزل دوت يبقى محتوى جديد عشان برضو غيرك يستفيد والناس تعرف برضو اخر الديكورات ايه وجهاز العروسه ايه والكلام ده كله. وان شاء الله بقى يا بنات يكون محتوى جديد كده ويعجبكم ويفيد ناس كتير معانا ان شاء الله، كتير معانا، ونبدا بقى سنه جديده بالخير والحب وسيبنا من اللي فات. وادعوا لي كده، بس محتاجه دعواتكم معايا ان المشكله في القناه تتحل، هي هتاخد وقت شويه بس ان شاء الله المشكله تتحل، وباذن الله السنه الجايه زي اليومين دول تكون القناه اكبر بيكم وبحبايبي واخواتي واصحابي وبعيلتي الجديده. ربنا يديمكم في حياتي يا رب وما تحرمش منكم ابدا. ومعلش سامحوني لو الفيديو طول شويه، كنت عايزه افضفض معاكم شويه واتكلم معاكم في شويه نقط مهمه كده. اسيبكم بقى في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.